نهاركم سعيد. أنا محي الدين غريب، مهندس وكاتب مصري عايش في الدنمارك. النهاردة هتكلم عن موضوع علمي بعيد عن السياسة وعن الاقتصاد والاجتماع، وهو نظام إدارة صيانة الكباري الأنفاق اللي هو البريدج مانجمنت مينتنس سيستم. أنا اتخرجت مهندس كباري من هندسة عين شمس في 1968، واشتغلت في شركة النيل والطرق والكباري. وأثناء حرب الاستنزاف في الفترة دي قمت بتنفيذ منشآت دفاعية للجيش لغاية سنة 1970. في سنة 1970 هاجرت لأوروبا واشتغلت في قسم الكباري والأنفاق بوزارة المواصلات الدنماركية، وده كان لمدة 36 سنة لغاية سن التقاعد. في قسم الكباري قمت بتصميم الكباري في الأول، وبعد كده قمت بتنفيذها في الموقع، وبعدين قمت بالإشراف على المشاريع، وبعدين اشتغلت في فترة في قسم القياس بالإنذار المبكر للمنشآت. وفي 15 سنة الأخرانية اشتغلت مع فريق لعمل النظام اللي بتكلم عنه، وهو إدارة صيانة الكباري والأنفاق. وده برنامج أو نظام سوفت وير بيساعد على تسهيل إدارة الصيانة، وقمنا بتصدير النظام ده لدول كتيرة في العالم. وفي التسعينات حصل الفريق بتاعنا على باتنت، يعني براءة اختراع للنظام ده. في أواخر التسعينات حضرت لمصر عشان أعرض النظام على وزارة الري، وعرضته على مكاتب استشارية زي مكتب الدكتور ممدوح حمزة ومكتب الدكتور عصام شرف، ولكن في وقتها ما كانش فيه ميزانية كافية لشراء النظام. النظام اتعرض في مؤتمرات كتيرة في الدنمارك واسبانيا والسويد وغيرها، ودي صور لبعض المؤتمرات. آخر مؤتمر كان في برشلونة في سنة 2003. بعد التقاعد في سنة 2006 عملت مستشار هندسي وطورت بعض قواعد النظام، وبدأت أحاضر عن النظام في أماكن مختلفة. النظام ده الحقيقة ينفع كموضوع بحثي للمتخصصين، وكمان ينفع كرسالة ماجستير. يعني أنا ألقيت المحاضرة في عدد من الجامعات المصرية زي هندسة عين شمس، وهنا في هندسة اسكندرية، وبعدين في هندسة عين شمس. ويصادف وأنا بحاضر ده الكلام ده في 2019 كنت بحاضر في نفس المدرج اللي أنا كنت يعني طالب فيه من أكتر من 55 سنة. وعملت محاضرة في جامعة المستقبل في في كلية الهندسة. وبعدين دعتني وزارة المواصلات وحضرت هناك الكلام ده في 2014. وفي نقابة المهندسين اتكلمت برضو عن نفس النظام في 2016. أنا هستخدم كلمة منشأ، يعني لما بدل ما أقول كباري وأنفاق، لما منشأ اللي هو يا إما كوبري أو نفق. زي ما هو معروف الكباري والأنفاق بتعتبر عنصر حيوي في شبكة السكة الحديد والطرق، وتكلفة الكباري والأنفاق بتمثل قيمة كبيرة من ميزانيات الدولة. ومن هنا بتيجي أهمية نظام للصيانة، بيكون نظام دوري وممنهج،
وبيوفر كتير في الميزانية، وبيحافظ على حالة المنشأ في أمان لمدة أطول، وبيضمن قدرة وكفاءة شبكة المواصلات. النظام كمان بيساعد على تقديم مستوى أمان مقبول حسب طبعا التمويل المسموح به. عادة بتتقاس كفاءة شبكات الكباري والأنفاق بحاجتين: يا إما عددها في كل كيلومتر، وكمان بالميزانية اللي متخصصة للصيانة. يعني هم دول الاتنين عوامل اللي بيأثروا على الكفاءة بتاعت الشبكات. مثلا هقول في الدنمارك هنا في كوبري في كل 1.4 كيلومتر، في كوبري أو نفق. وقيمة المتخصصة، الميزانية المتخصصة هي 100 مليون دولار في السنة علشان صيانة الكباري، ودي بتمثل 2% من قيمة الكباري الموجودة يعني. بينما للأسف في مصر في كوبري كل 10.8 كيلومتر، وكمان الميزانية محدودة وحسب الظروف يعني. في عادة لما أي بلد بتتفاخر بأنها عندها أقدم كوبري أو نفق، وكنت دايما لما في المؤتمرات بفاجئهم إنه اللي عنده أقدم كوبري ونفق هو مصر، لأنها من 3500 سنة بدت هي فكرة النفق أو الكوبري زي ما موجود في الصورة. فهم كانوا دايما بيقولوا احنا 1800 وكذا، وده 1700 وكذا. فأنا قلت لهم إن احنا 3500 سنة. زي ما قلت إنه الكباري بتحتاج مصاريف كتيرة للصيانة بتاعتها، وقلنا الفوائد بتاعت الصيانة بتاعتها. النظام اللي احنا عاملينه ده هو بيحقق حاجات منها انه بيضمن السلامة وبيحافظ على قدرة الشبكة، بينشأ مجموعة، يعني بيعمل قاعدة بيانات مختلفة بتبقى مهمة جدا للحساب بعد كده. كمان بيقيم بشكل متجدد حالة الأجزاء المختلفة من المنشأ، بيقيم بشكل منهجي العمر المتبقي لأجزاء المنشأ، وبيقيم السلوك العمري للمواد. بيعطي كمان تنبؤات لتدهور كفاءة العناصر المختلفة في جوه المنشأ يعني. وكمان بيخطط وبيتحكم في التمويل السنوي بأكثر الطرق فاعلية. النظام بيحتاج عدد من قواعد للبيانات لتسجيل معلومات عن المنشأ، عن المستويات المختلفة بتاعته، عن تسجيل الفحص الدوري، عن تسجيل الأولويات، عن تسجيل الميزانية، عن تسجيل خطة الصيانة، وكمان بيسجل التقارير والإحصائيات اللي بيطلعها النظام، وبيسجل في الآخر خطة الصيانة المستقبلية في المراحل المختلفة. زي ما هنا هو دي اللي هو الأماكن اللي هي بتتسجل فيها جميع المكونات بتاعت أو الوحدات بتاعت النظام. وكل ده بيتحط في مانيوال، بيتحط في مجلدات مهمة جدا زي ما هو موجودة، وهي دي اللي هنتكلم عنها بعد كده بالتفاصيل، لأن هي الأساس بتاع المرجع بتاع النظام يعني. دون
الفلو شارت ده هو هنا، أيوه. ده عبارة عن دورة بتربط قواعد بيانات كل منشأ ببرامج الفحص والميزانية والصيانة والإصلاح. بيانات المنشأ المسجلة في قاعدة البيانات هنا فوق هنا بتمر ببرنامج الفحص العام، ولما بتمر هنا إذا كانت محتاجة تفاصيل أكتر أو محتاجة يعني تروح لفحص أقوى شوية، بتنزل هنا بتروح الفحص الخاص، أو إذا كان شيء بترجع، يبقى معناها مش محتاجة استصلاح، بترجع تاني لقاعدة البيانات. لو إنه في الفحص الروتيني الدوري يعني، لو إنه محتاج إن هو يروح الفحص الخاص، في الحالة دي لازم يرجع يعمل تشيك مع الميزانية، ويرجع يعمل تشيك مع الأولويات. إذا كان لازم يعني محتاج تصليح، يعني في الفحص الخاص قال إن هو محتاج، فبيروح لعدد من البرامج، بيروح لحاجة اسمها استراتيجي بروجرام، وبعد كده بيروح للبروجكت كنترول بروجرام، وبعد كده يروح للتصليح. وبعد ما يتصلح بترتفع يعني بيتحسن موقعه في الأولويات، ويرجع تاني لقاعدة البيانات. وهنا هتكلم بعد كده عن وحدات النظام، وهم 4 وحدات: وحدة جرد السجلات، وحدة الفحص العام المبدئي أو الروتيني، ووحدة الأولويات والميزانية، والوحدة الرابعة هي وحدة الفحص الخاص. هنتكلم عن الوحدة الأولية اللي هي وحدة جرد السجلات. دي وحدة بتسجل فيها قاعدة بيانات المنشأ، بتسجل بيانات عن مواقع المنشأ، الموقع بتاعه، وعن المنطقة اللي فيها، عن الخطوط اللي في المنطقة، عن المسارات التراكس في كل خط، في كل لاين، وبيانات مختلفة عن أجزاء المنشأ زي الجيومتري بتاعه، الأبعاد، عن وظيفته، عن المواد المستخدمة، عن الأحمال اللي عليه. وبعدين كمان في جزء بيبقى الجهة اللي هي المسؤولة عنه، ومين الاستشاري بتاعه، وهكذا. هنا بتسجل بتفاصيل كاملة في الوحدة دي. هنا هو هنقول إنه عشان نوضح الوحدة الأولانية دي بتسجل إزاي. هنفترض إنه مصر هنقسمها ل4 مناطق، وكل منطقة في كل منطقة جواها في كل منطقة جواها عدد من الخطوط لاينز، على كل خط في عدد من المسارات اللي هي التراكس يعني. وعشان نسهل الكلام ده، هنا هو هنعرف الكوبري أو المنشأ أو النفق، هنعرفه ب5 أرقام. الرقمين، فلنفرض ان احنا ناخد كوبري اسمه، ناخد المثل ده، الكوبري 101/03. 101/03 الرقم الاولاني هو عبارة عن
رقم المنطقة 1، يعني اللي هي المنطقة 1 يعني. الرقمين مع بعض الأول والتاني بيعملوا الخط، هما الاتنين يبقى في عندنا منطقة وفي خط. الثلاث أرقام الأولانيين اللي هو هيبقى هنا في الحالة بتاعتنا 101، دول عبارة عن المسار، المسار جوه الخط اللي هو التراك يعني. وبعد كده الرقمين الأخرانيين دول رقم مسلسل، هيبقى مع 0-3، يعني معناها هو الكوبري الثالث على هذا المسار. ممكن نرجع هنا نوضح هنا شوية. أوكي، فلو خدنا احنا قلنا الكوبري 101-3، الكوبري معناها إن هو واقع في اللاين 10 إن هو ده، و على مسار 101، وهو رقم 3 على هذا المسار. يبقى ده كده. لو خدنا مثال تاني، المثال اللي هو كوبري رقم 40-101، معناها واقع على اللاين 40، أولا في المنطقة 4، يعني هو واقع في مكان ما هنا، ولكنه على لاين 40، وفي المسار 401، وهو أول كوبري في المسار، عشان كده خد رقم 1، وعلى المسار 401. يعني دي أمثلة يعني ممكن توضح شوية. وده هو بيسهل جدا، لأنه بسهولة أما تبص لأي رقم كوبري على طول تعرف من زي ما قلت الأول رقم فيه هتعرف المنطقة إيه، الرقمين الأولين هتعرف الخط إيه، الثلاث أرقام الأولين هتعرف المسار أو التراك إيه، والرقمين الأخرانيين عبارة عن رقم مسلسل للكباري زي ما قلنا. الكوبري أو المنشأ يعني بيقسم ل5 عناصر رئيسية، وكل عنصر بيبقى تحتيه إيه العناصر اللي تبعه. العنصر الأولاني هو المنشأ ككل، وبنديله رقم 1000، وتحت 1000 هيقع بقى العناصر الأخرى. فالعنصر الثاني اللي هو 2 اللي هو 2000، هو عبارة عن الأساسات، وتحت 2000 كل العناصر اللي هي تبع الأساسات، اللي هي زي الخوازيق، زي الحوائط، السندة، زي الأعمدة. وبعدين العنصر الثالث هو بياخد رقم 3000 اللي هو السوبر ستراكشر، وتحت 3000 جميع ما يتبع السب ستراكشر اللي هو جسم المنشأ، اللي هو زي البلاطة والكمرات الطولية والعرضية والأسوار والتغطيات وهكذا، والعناصر اللي تابعة. بعد كده في العنصر الرابع اللي هو 4000، وتحتيه كل العناصر التابعة ليه، وده هو اللي هو بيبقى عبارة عن العناصر التابعة للمنشأ وملحقاتها، اللي هي زي ممرات المشاة، زي السلالم، زي المصاعد، زي التصريف. وبعدين العنصر الخامس، هنا هو دي تفاصيل كل عنصر، وهنا هو بيتعمل العنصر الخامس اللي هو 5000، وده هو بيبقى التركيبات المساعدة للمنشأ، زي الكهرباء، زي القطارات، زي العوازل، الإشارات بتاعت القطارات. والجدول دي هو هنا ادي 1000 اللي هي element number، رقم العنصر 1 و2، وتحتيه كل العناصر اللي تبعه 3، وتحتيه كل العناصر. وهنا بيدوا لكل عنصر مختصر
يبقى متفق عليه، يعني عشان ما نقولش الكلمة مثلا carrying subtraction مختصرة لبعض الحروف، ودي لازم تتحفظ كويس قوي لأن دي بتسهل جدا في التعامل. وبعدين ده ادي العنصر الرابع 4000، العنصر الخامس 5000 وهكذا. دلوقتي احنا هنروح نتكلم عن الوحدة الثانية اللي هي الفحص الروتيني، وهو ده فحص بصري بيتعمل كل سنة أو 6 سنين حسب ظروف المنشأ، يعني حسب حالته، حسب أهميته في الموقع والغرض منه هكذا. وفي في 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 الفحص الروتيني ده بتقيم الضرر لعناصر المنشأ المختلفة، وبتقيم تأثيرها على كفاءة المنشأ والوظائف بتاعته، وكمان بيقيم الانعكاسات الضرر اللي يكون موجود على باقي المنشأ. يعني هنا هو في التفاصيل، هنا هو الفحص الروتيني ده بيتعمل بمهندسين مدربين كويس قوي، تدريب خاص يعني وفقا لدليل وإرشادات مفصلة عشان لازم تتبع يعني، وهم دول اللي بيقوموا بالفحص. يعني الفحص الروتيني ده زي ما قلت بيقوم بيه ناس مدربة قوي، بحيث انه النتائج تبقى قريبة من بعض. يعني لو اتعمل فحص لنفس المنشأ في نفس الوقت من 2 مهندسين مختلفين، تقريبا نوصل لنفس ودون نتيجة انه في ارشادات دقيقة ومفصلة الواحد لازم يتبعها. نرجع بقى تاني اللي بيحصل في الفحص الروتيني ده. بنعمل في في الستيب الأولانية، في الخطوة الأولانية، حاجة اسمها اللي هو بندي مارك ل3 حاجات. الحالة الأولانية اللي هي بندي حالة الضرر. ايه الحالة بتاعة الضرر اللي موجودة عندنا؟ هل هي ضرر محدود؟ لو انه ضرر محدود بنديله مارك 0. لو انه ضرر عادي بنديله مارك 1. لو انه ضرر في حالة تزايد بنديله 3. يبقى دول من 0 ل3 في اللي هي الجزء الاولاني بتاع النيتشر بتاع والديجري بتاعت الضرر نفسه. الحاجة التانية ان احنا تأثير او فعالية الضرر، بنشوف تأثير وفعالية الضرر. بندي لو انه العنصر بتاع الجزء من المنشأ ده بيعمل بوظيفته العادية، معناه مفيش مشكلة، بنديله 0. لو انه لا يعمل بنديله 2. وبعدين لو انه لا يعمل وكمان بيأثر على العناصر المجاورة بنديله مارك 3. يعني اذا من 0 ل3 بندي التقييم هنا. الجزء الثالث اللي هو الكريتيكال لوكيشن، دون موقع الضرر نفسه. فبنديله 0 لو انه الموقع ما بيشكلش خطر، يعني في ضرر في حتة مش بتشكل خطر فبنديلها 0. وبعدين لو انه بيشكل خطر اكتر من 30% حواليه فبنديله 1، مارك 1. لو ان الضرر في موضع بيشكل خطر على المنطقة كلها فبنديله 4. يبقى عندنا هنا دي التقييم ده من 0 ل4. يعني كلهم بيبقوا عبارة عن 10
مارك لكل منشأ بنقيمه يعني. هنا هو دي في جداول كتيرة عشان تساعد. أولا لكل ضرر بيبقى فيه مختصر ليه عشان برضو يسهل الكود يعني، فدون يسهل في التعامل. وبعدين في الضرر في كمان جداول بتساعد على انك تعرف مثلا الكراك وضعه في الحتة دي، يعني هل هو ضار ولا مش ضار. يعني المهم في عدد من الجداول عشان يسهل ان انت تعرف هل هو تساعد تحط الارقام المارك اللي قلنا عليها. كمان هنا هو في جداول بتساعد ان انت هل هو الضرر ده يعني خفيف ولا تقيل. برضو دي في جداول بتفاصيل دقيقة جدا وعلمية جدا بتقدر تعرف. نرجع للخطوة التانية. احنا اتفقنا هنا انه في، لما نرجع هنا هو قلنا في هنا هو في 3 ستيبس. الستيب الاولاني قلناه دون، وبعدين الستيب التاني اللي هو الستيب التاني اللي هو التهالك بتاع الجزء المنشأ أو العنصر المنشأ اللي بنتكلم عنه. هل التهالك بطيء في البداية فبنسميه إيه؟ يعني بطيء في البداية وبعدين سريع في النهاية زي اللي هو الكيرف إيه دون، أو إن هو ثابت فبنسميه بي، أو إن هو تهالك بطيء في الأول وسريع في الآخر. يبقى عندنا هنقدر نقول في الخطوة التانية دي إيه اللي هي التهالك بتاع العنصر ده، وهنتكلم بتفاصيل شوية أكتر عن كده. نيجي الستيب، نرجع هنا الستيب 3. الستيب 3 هنا هو بتتكلم عن الجزء في الستيب 3 الجزء المتبقي من عمر المنشأ. عادة المنشأ بعمره بيوصل ل50 لما بيبقى جديد، بس ده العمر اللي هو التكنيك يعني الفني يعني، ولكن العمر الاقتصادي بيقعد 80 أو 100 سنة يعني حسب ظروف وحسب التصليحات اللي انت بتعمل. فمهم الخطوة الثالثة دي بنقدر فيها العمر المتبقي من جزء المنشأ ده يعني. وبالتالي بنقدر نعرف المنشأ كله ناقص له كام سنة. الخطوة الرابعة اللي هي تقدير التكاليف بتاعة تجديده من الأول خالص. يعني احنا هيبقى برضو في جداول هتبين لنا ازاي ان احنا نقدر، وفي برامج يعني بعد كده هنتكلم عنها ان هو ازاي نحدد التكاليف، اولا تكاليف التصليح وتكاليف المنشأ لو اتغير كله. ودي الخطوة الرابعة. بعد كده النتائج اللي بنعملها في الفحص الروتيني دون بتتحط في سكيما يعني كده. هنتكلم مثلا عن الكوبري. قلنا الكوبري 101.03 أو 10.103. كان في الإليمنت اللي هو 2 ده عبارة عن العواميد كان فيها مشاكل ضرر، كانت حالتها في الفحص السابق في 2014 كانت 4، وتدهورت دلوقتي في الفحص بعدها ب6 سنين تدهورت بقت
6. بقت الحالة بتاعتها أو الكونديشن بتاعها هنتكلم عنه، المارك نفسه بقى 6. وكانت الأول كانت التهالك بتاعها كان A، وبعدين بقى دلوقتي B، يعني معناها ثابت، التهالك ثابت. واللايف طبعا كان مثلا في 2014 25 سنة، هنعين منه 6 سنين ولا 5 سنين، يبقى الباقي كذا. ونفس الحكاية في التكاليف بتاعته. برضو ده مثال تاني اللي هو الكارينج سوبستراكشر، البلاطة نفسها كانت في حالة 3 وبقت 4، ومن A بقت B، وهكذا. بتتملي لكل جزء بنعمل الفحص بيه بتتملي سكيمة زي كده، وهنتكلم عن ازاي احنا نجمعها بعد كده. هنا هو هنتكلم عن احنا قلنا دلوقتي احنا في الفحص اللي قبل كده اللي فات كان قلنا ان هو كان 6، وكان 6 ونزل ل6. هنا هو احنا لما بعد ما بنعمل الفحص بنشوف الحاجات اللي عاوزين نصلحها، فبنصلح بحيث نرفع كفاءته تاني ل2 مثلا. يجي الفحص اللي جاي بعد كده هيحصل في ال6 سنين اللي جايين، هيحصل ان هو هيتهالك او هينزل وهيوصل ل7 مثلا، لدرجة الكونديشن مارك بتاعته هتبقى 7. هنعمل له برضو تصليحات وبتاع ونرفعه ل4. طبعا انت كل مرة بترفع كفاءة على قد ما تقدر، متقدرش ترفعه كفاءته وإلا هتغيره كله، يعني متقدرش، فبترجع على قد ما تقدر بترفع الكفاءة. وبتستمر هذه المسائل لغاية ما يتهالك المنشأ ويوصل إن أنت تضطر تستبدله كله بكوبري جديد، يعني أو تعمل نيو إليمنت بتعوض الإليمنت اللي بتعينه خالص وتعمل إليمنت جديد. يعني هو ده الفلو اللي بيحصل في كل مرة تعمل فيها انسبكشن، بتحاول ترفع كفاءته، وبعدين هتسيبه 6 سنين أو عدد السنين اللي حسب ظروفه يعني، وهينزل تاني، وبعدين هترفع وهينزل لغاية ما في النهاية في آخر المدة بعد 80 أو 100 سنة بتضطر تغير كل الكوبري يعني. دلوقتي احنا وده طبعا بيبقى فيه برنامج للعملية دي، بحيث بتتعمل برضو في سكيمة يعني. نتكلم دلوقتي عن الوحدة 3 اللي هي ترتيب الأولويات والميزانية. في ترتيب الأولويات والميزانية بتستخدم برنامج حسابي يعني، فورمولا معينة وعوامل كتيرة بتدخل لها برضو جداول خاصة بها، بحيث يمكن يعني بتحط أولويات يعني الفورمولا دي بترتب بعد كده المنشآت بأولويات معينة. هنتكلم برضو عنها تفاصيل أكتر عشان نوضح الجزئية دي. والبرنامج اللي هو بتاع الأولويات ده يعني زي ما قلت بيستخدم عدة عوامل حسابية عشان بتدي ثقة لأجزاء المنشأ، بتختلف حسب أهمية وظيفة كل جزء. يعني بندي فاكتور يرفع درجته في الجدول،
أو ينزل درجته حسب أهمية الموقع بتاعه وأهمية الخط، الكثافة بتاعة الاستعمال بتاعته، وهكذا. يعني زي ما هنبين في الجداول اللي جاية. هنا دي الجداول اللي بقول اللي هي فيها بتدي ثقة لكل إليمنت حسب موقعه وحسب أهميته في المنشأ، بحيث وديا بتأثر في الفورمولا اللي فاتت ديا، إن هي تخلي كوبري معين في حتة كريتيك على خط كريتيك يتحط في أولوية أعلى شوية، بإنك بتديله فاكتور مختلف عن الباقي. بعد كده في زي ما قلنا هنا بقى الفورمولا دي بترتب قلنا الكباري في أولويات، وبتدي لهم درجة من 0 لغاية 100. فمثلا من 0 ل 32 بتبقى مجموعة الكباري اللي حالتها طبيعية، الضرر فيها محدود، ولذلك هي معمولة باللون الأخضر الفاتح ده. وبعدين من 32 ل 51 اللي هي بتبقى حالتها مقبولة، والتهالك بتاعها مقبول، بسيط ومقبول، ودي اللي هي بتبقى من 32 ل 51. الفئة اللي بعدها اللي هي من 51 ل 64 دي اللي هي بتبقى في حالة حرجة، والضرر فيها بيبقى كامل، الضرر فيها محدود، ولكن بتبقى في حالة حرجة يعني. دي اللي هي من 51 ل 64. بعد كده من 64 ل 80 دي اللي هي بتبقى الحالة حرجة. احنا قلنا هنا الحالة اللي قبلها دي بتبقى حالة يعني نخلي بالنا منها شوية، هنا هو بتبقى حالة فعلا حرجة وبيبقى فيه دمج كامل، ولذلك واخدة اللون الأحمر. أما في من 80 ل 100 دي بتبقى اللي هي الامرجنسي بتاع حالة طوارئ، وحالة بيبقى بدء المنشأ في الانهيار، وفورا لازم تغلق الخط ده، يتقفل الكوبري وتغلق السكة فوقه أو تحتيه لغاية ما تتم الإصلاحات أو نشوف حلها. ودي قلنا المراحل المختلفة. وهنا هو الإليمنت اللي هي كانت السبب في إنه المنشأ ياخد الدرجات المختلفة. وبالتالي بنعمل حاجة اسمها زي حدود للسماح، اللي على شمالها بتبقى يعني كباري ممكن نستنى عنها شوية، واللي على يمينها اللي هي في الحالة بتاعت لما أنا كنت بشتغل كان في 43% اللي هي ما فيهاش الكباري اللي ما فيهاش دمج وفي حالة طبيعية يعني. كان في 36% كانت معقولة ماشي، ولكن في بعض المشاكل فيها بنسبة قليلة يعني في التهالك بتاعها. وكان في 16% كانت serious condition، كانت حاجة لازم نخلي بالنا منها، والضرر فيها كان محدود إلى حد ما يعني. وكان في 4% من مجموعة المنشآت اللي عندنا هي عبارة عن في حالة خطرة جدا وفيها توتال دامج. وبعدين كان في 1% اللي هو لازم في فيلير، يعني لازم توقف السكة الحديد فيه أو النفق whatever يعني، أو
الترافيك العادي عليه وتقفل الكوبري تماما. طبعا النسب دي تعتبر نسب هايلة جدا، ان يبقى عندك حوالي 80% من الكباري كويسة، و20 وحشة، و1% بس اللي هو قفلته. دي تعتبر ودي انعكاس للفلوس اللي بتستخدمها في الصيانة. كل ما بتستخدم فلوس في الصيانة أكتر، كل ما بتطلع النتائج طبعا أحسن يعني. ويعني النظام بتاعنا وقتها وقت ما كنت بشتغل كان من أكفأ الأنظمة في أوروبا يعني. آخر حاجة، آخر وحدة هي وحدة الفحص الخاص، ودي برنامج برضو حسابي بيحضر عدد من الحلول عشان يحسب التكاليف لاختيار الأفضل، تكاليف الإصلاحات يعني. فمثلا الأضرار اللي اتكلمنا عنها في أعمدة المنشأ، كان عندنا كذا اختيار. ده النظام ده بيحسب الاختيارات دي، إن هو ممكن تغير عمود وتستنى العمودين التانيين، ممكن تغير 2 أو 3 كلهم، ممكن تأجل التصليح 3 سنين أو 6 سنين، أو تعملهم على طول حاليا يعني. البرنامج معقد جدا، ولكن بيعمل نتائج هايلة، لأنه بيوضح الاختيارات، بيديك عدد من الاختيارات كومبينيشن مختلفة لحالات مختلفة، وفي الآخر بيديك التكاليف بتاعة لو انت عملته دلوقتي وعملته جزء أو كلي، وهل لو أجلته 3 سنين أو أجلته 6 سنين. وبعد كده انت بتختار، مش شرط طبعا تختار الأرخص، إنما انت بتختار اللي يناسبك يعني أكتر. أحيانا بضطر أختار الأغلى لأنه الوضع مثلا كريتيك، أو إنه هو ليه أولوية خاصة وهكذا. كمان كان المرونة بتاعت الميزانية، ان انت مش معناها يديك ميزانية السنة لازم تستخدمها كلها. بيدي هنا مرونة ان انت تنقل من سنة لسنة، ودي طبعا في سنوات ما بتحتاجش ميزانية كبيرة، فتقدر ترحلها للميزانية. دي كانت مجموعة الفرقة اللي كنا بنستخدم، الفريق اللي كنا بنستخدمه بنشتغل مع بعض، وكل واحد ليه منطقة معينة، وكل واحد ليه التخصص بتاعه. والكباري الكبيرة، الكباري اللي احنا كنا بنستخدمها كان حوالي 3500 كوبري ونفق، وبس بفتحة سبان الماكسيموم بتاعها 200. الكباري اللي أكتر من كده بيبقى ليها نظام مختلف. في الدنمارك في 3 منشآت كبيرة. واحد اللي هو خلص في سنة 1989 اسمه ستور بيلت، وأخد 7 سنين عشان يتعمل. ده ما بين الجزيرتين في الدنمارك، ودون كلف 4 مليار دولار وقتها. وزي ما مكتوب هنا هو كان بيرتفع عن الترافيك نفسه، بيرتفع يعني يخلي المراكب تعدي تحتيه بارتفاع 200، بارتفاع 65 متر. وفي جزء من الكوبري بعد كده بيتحول إلى نفق بيمشي فيه القطر، والنفق ده كان على بعد 40 متر تحت سطح المية. في كمان كوبري تاني ما بين الدنمارك والسويد، هو في الحدود بتاعت السويد، اسمه أورسن برو، ودون ابتدى 1991 وخلص سنة 2000. والطول بتاعه كلية 18
كيلو متر زي الكوبري بتاع الدنمارك. ودون برضو في تفاصيل فنية غير عادية جميلة جدا، وده كلف 4 مليار جنيه. في حاليا كوبري بيتعمل وهيخلص في سنة 1929، ده ما بين الدنمارك وألمانيا. ده اسمه فيمرس بيلت. ابتدى سنة 2021. كان الوصلة كانت بمعديات، فهم طبعا معدية كانت بتاخد ساعة، وكانت بتاخد حوالي ساعة، فطبعا الكوبري هيحولها ل10 دقايق أو حاجة. وده اللي هو مش كوبري، هو نفق، كله نفق من أوله لآخره. طبعا في الأجزاء اللي على الأرض دي بتبقى فوق الأرض، إنما معظم المنشأ هو عبارة عن نفق بطول الكوبري كله طوله 18 كيلومتر. وده هيخلص في سنة 2029، وده بيكلف لغاية دلوقتي 9 مليار دولار. شكرا لحضوركم، وإلى لقاء قادم إن شاء الله.